السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الناس ديال منطقة عين السبع الدار البيضاء، آخر شقة في هاد العمارة، ال métrage ديال 83 متر، بقات غير هاد ال quatrième هي اللي بقات. جات شوكة وقليل فاش كنلقاو ال métrage ديال 83 بثلاثة الغرف، finition ثلاثة الغرف، صالون، مطبخ وجوج ديال الحمامات. شوكة شميشه ديال النهار كله في هاد الشقة ما شاء الله، finition زوين، وعندنا هنا جوج ديال الحمامات. اذا الناس اللي مهتمين بمنطقة عين السبع، هذه فيها 83 متر، بقات الشقة الاخرى هي هذه بالنسبة لهاد ال métrage، quatrième étage. اذا الناس اللي مهتمين يتواصلوا معنا على الرقم اللي غادي نخلي لكم. اللي ما قدرش يتواصل معنا يخلينا فقط message في الواتساب. اذا شقه جميلة بال parking، ascenseur، موقع مزيان، موقع قريب لجميع المرافق الضرورية. اذا بالنسبة لهاد الشقة 83، نفس العمارة كاين فيها ال métrage ديال 106 و 104، وبالنسبة حتى الناس اللي باغي ال métrage الصغر من هذا راه متوفر. اذا ما عليكم الا تواصلوا معنا على الرقم اللي غنخلي لكم. بالنسبة هنا المتر ثمن 11500 قابل للتفاوض. اذا الناس اللي كيهمهم الامر غنخلي لكم الرقم ديالي. مرحبا.